Donc, Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on complète la suite de la dernière vidéo sur la vérification des conditions de règle RPA. Donc, on a fait déjà la vérification de la période, la participation des masses modales et l'effort tranchant à la base. Donc, dans cette vidéo, on traite la vérification des déplacements et la vérification de l'effort normal réduit. Donc on commence par le déplacement. Donc le déplacement عندنا في الRPA, règle de RPA, la page 47. Donc هذه la formule pour calculer le déplacement, donc le déplacement horizontal au niveau d'un étage K, niveau K. Donc égal R fois le déplacement دي فورس سيسميك. دونك هاد الديبلاسمون خرجوه بار سامبلومون نضربوه فوا ار نلقى لو ديبلاسمون نتاعنا. دونك نحتاجو كيف ديلتا كا سي دي ديبلاسمون رولاتيف يعني انتر دو نيفو سكسيسيف يعني كا موان زان. دونك كي نحسبو دبليو كا نحسبو دبليو كا موان زان نحسبو ديلتا كا. دونك هاد الديلتا كا هذا كاين في لاباج كيسوي justification des formations. Donc la page 51. Donc la justification vis-à-vis des déformations. Delta K ne doit pas dépasser 1%. Delta K est inférieur à 1%. Donc c'est théorique, donc nous allons la pratique comment on vérifie les exigences. دونك اول حاجه نفتحوا الفيشي تاعنا السابلوميل نكونوا في لابارتي داناليز ما نكونوش بارتي دوني. دونك انايا باش نقدر نخرجوا لي ريزولطا دونك الميم باتيمون نفتحوها وقلنا نكونوا في لابارتي داناليز بارتي دو ريزولطا. اون بليس عندنا فيشي اكس ال. دونك هذا فيشي اكس ال راح دونك هذا نخدمو سويفون لي دوني تاع الباتيمون تاع اللي خدم الفيشي هذا. دونك احنا راح نفتحوه راح نديرو اونجستري سو ونديرو دي موديفيكاسيون على حساب الباتيمون تاعنا. دونك جوست الفيشي هذا نعاود نديرو اونجستري سو باغ اكزومبل راح نونجستريوه وين درنا لي فيريفيكاسيون تاعنا لي كونديسيون RPA. حنا هنايا نديرو دي فيريفيكاسيون دي déplacement et effort normal réduit. Effort normal réduit. Donc enregistré. Donc هذا الفيشي يعني الفيشي الأول يبقى كوم سورس. دونك راح نفيريفي ولا نشوفو عندنا نشوفو الفيشي سورس وهذا راح جست باش نخدمو عليه. دونك اول حاجه حنا كنروحو لهنايا واش نديرو مباشره. ما يهمناش الفيريفيكاسيون دو لا بيريود لي دوني هذا باسكو درناهم صاي. دونك هذه من بعد نديرها نبداو قبل الديبلاسمون مباشره نروحو في الكالكول دي ديبلاسمون فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون. دونك هذه هي لا فورمول دو RPA اللي شفناها من قبيله سي دي فوا ديبلاسمون هوريزونتال تاع دي زيتاج كا. دونك نحسبوها دبليو كا نحسبوها هذا نخرجوه بسابلوميل دبليو او كا هادي فوا نضربو فوا ار باش نلقاو ديبلاسمون تاعنا نتاع ليطاج تاع تاع النيفو كا تاعنا. دونك هنايا دونك هذا برك. دونك هذا راه موديفي. دونك انا موديفي معليش ما نعاود نفتحو ان فيشي نوتر فيشي. دونك شنو نحوسو نوتر فيشي ماشي هذا.
دونك الفيشي تاعنا دوك هذا ماشي هذاك، دوك هذا هو الفيشي اللي راح نخدمو به. دونك هذا قلنا كي نفتحو الفيشي نعاود نديرو اونجستري سو نكتبو لونجسترمون نديرو اوكي. دونك اونجستري سو راح نديروه هاكا درناه من قبيله. دونك فيريفيكاسيون دي كونديسيون نديرو فيريفيكاسيون دي باسمون نشانجيو هذا الفيشي هذا. دونك هذا هو الفيشي هذا هو الفيشي راح نخدمو عليه. قلنا غير جوست نفتحو الفيشي نديرو اونجستري سو نبدلو الاسم تاعو. دونك هذا باش يبقى الفيشي تاعنا. دونك هذا هو الفيشي دوريجين. دونك هذا قلنا هذا هو الفيشي دونك مخدوم على حساب لي دوني تاع لا ستركتور اللي يخدم الفيشي هذا. حنا راح نموديفيوه على حساب الباطيمون تاعنا. دونك مباشرة قلنا كي نفتحو دونك ما نحوسوش على الفيريفيكاسيون لا بيريود هذا درناهم صايي، نروحو مباشرة لا فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون. دونك هذه لا فورميل اللي قلنا بها. هذا الار نتاعنا الدون تاعنا عندنا 5 باسكو عندنا دي بورتيك تو ستابل دونك سون رومبليساج en maçonnerie. دونك يلقى عندي 5 ار ايكال 5 اخر. دونك هذا هو ديال طاكا اللي نحسبو عليه. ومن بعد لازم نلقاو ديال طاكا انفيريور ا 1% دو لا هوتور دي زيتاج. دونك هذا هو الاخر يعني ديلتا كا سور لا هوتور ديتاج ديلتا كا سور لا هوتور ديتاج يكون انفيريور ا 1%. دونك هذه ارتيكل 510 ار بي ال. دونك حنا واش نشوفو اول حاجه قبل ما نبداو موديفيو الاخر الطابلو تاعنا على حساب واش عندنا على حساب الباطيمون تاعنا. حنا معندناش سو سولو اونتر طواز هذو الاخر ولا اونتر سولو. دونك نسيبريمي. دونك عندنا ار دي سي ايطاج 1 ايطاج 2 ايطاج 3 ايطاج 4 5 6 7 8 يبقى لنا ايطاج واحد. اوكي هذا اتونسيون هذا في السونس اكس. هذا طون سونس اكس. كاين فيريفيكاسيون دي ديباسمون في سونس اكس كاين في سونس يكغيك. دونك هذا نسموه ايطاج ماب. دونك ايطاج ماب. دونك هذا دبليو او كا هو اللي راح نلقيو بالصب دومين. يعني اول حاجه هذا راح نجيبوه بالصب دومين. دونك هذا رانا في السونس اكس بورتيك هذا اكس زاد سونس اكس. واش نديرو مباشرة نروحو ديسبلاي شاو ان ديفورم شيب ولا مباشرة من هنايا شاو ديفورم شيب. دونك هذا سويفون الاكس. دونك هادي واش هادي. دونك هادو هما لي ديبلاسمون تاعي اللي راح ندخلهم سويفون اكس. دونك نحتاج هذا ناقص اكس نحتاج اليو ان تاعو. دونك نبدا بار دي سي. دونك تكون عندي ورقه باش نكتب نعاود نطبقهم. دونك عندي يو ان هذا اون متر وانا عندي في الاكسل اون سنتيمتر. الشيء تاعي هذا هو عندي اون سنتيمتر. دونك نعاود نولي صابي. دونك عندي نضربو فوا 10 بوسونس موان 2 لا اون متر. دونك عندي يو ان هذا ار دي سي عندي قلنا 0 يو ان 34. نروحو بروميير ايطاج 0.85. زيرو نوف 0.85
0,85. On a eu un 31, un 97, 2,62, 3,25, 3,63, 73 et هنايا 4,01. راح ندخلهم ان بار ان. هادو هنايا دونك عندي ار دي سي، دونك نبدا. دونك عندي ار دي سي سي 0,34 0,85 0,9 0,85 donc لحقنا 0,85 1,31. دونك هاد لي ديبلاسمون يختلفو على حساب البورتيك تاعي. دونك 1,97 2,62 من بعد عندي 3,25 3,73 et 4,0. Donc هادو لي déplacement تاعي. savoir صاب دو مي سويفون اكس. ديبلو هذا واش هو قلنا سي 5. هذا واش يساوي ديلات. دونك هذا ايكال سي 5 فوا هذا. هاك هذا الآخر نديرو نحسبو كامل اون فوا، نعاودو كامل كلش. دونك هادو سي دمني كامل هنا نديرو زيرو باسكو قبل ار دي سي سي زيرو عندي كاسترومون. دونك عندي زيرو. دونك كاموانزا هادو سي الآخر فيريفي. ديال طاكا هنايا كيف. دونك هذا سي الآخر 1,60 1,97 باسكو هذا سي دبليو كا موان دبليو كا موان زيرو. دونك عندي هذا موان هذا إيكال زيرو إيكال 1,7. أشكا هنايا أنا عندي لاطور تاعنا سي 3,06 متر. دونك سنتيمتر نديرو 306. دونك هادي 306 أنا عندي كامل 306. دونك هنا نشوفو لي زوبسيرفاسيون تاعي سوا تكون فيريفي سوا تكون مونيفي. يعني حنا نديرو هناك اون كونديسيون لوجيك. يعني هنا باش نخرج نفيريفي سي جي هذا على جي 117 سي جي 117 انفيريور ا 1% هذا نديرو فيريفي. سينو تكون نو فيريفي كيما هنايا نو فيريفي. هنايا نديرو سي الاخر نديرو نو فيريفي. كيما هنايا عندي انفيريور ا 1% سي فيريفي. هنا سيبيريور نو فيريفي. دونك هنايا خليوها كيما راهي. دونك سونس اكس ماشي كنفيريفي. دونك كاين وين دي بارتي في ليطاج 5 6 7 نو فيريفي. يعني حنا نشوفو البيت تاعنا نشوفو كي نديرو لي فوال ناجوت ننسى دي فوال نشوفو اسكو يعني المشكل تاعنا راه اسكو يولي عندنا ديبلاسمون معندناش اون غروند ديبلاسمون رولاتيف اونتر لي زيتاج. باسكو ديبلاسمون رولاتيف اونتر لي زيتاج دونك هذا شغل دونك infecte la stabilité de notre structure. Donc هذا في السونس اكس اكس. في السونس y
بنفس الطريقة. دونك أنا عندي هنايا دونك نموديفي هنا حسب الباطيمون تاعي. دونك هادو دونك هادي دونك نسيبريمي باسكو أنا عندي حتى ليطاج 9. سيبريمي هذا منحتاجهمش. دونك هادي نبدا الRDT نروح في السونس إيكغيك. السونس إيكغيك واش ندير؟ نعاود ندير هنايا دونك ندير هادي السين كبير ديسبلاي هادي نروحو لابارتي هنا عندي إكس زاد نروح إيكغيك زاد. إيكغيك زاد نروحو للديزاين الديسبلاي شو ديفورم شيب ونديرو سويبون و إيكغيك باش يولي لي ديبلاسمون في السونس إيكغيك. بيان سور راح نشوفو الإيدو هنايا نشوفو واش مسكانة الإيدو نشوفو شنو ندير. دونك هنا بنفس الطريقة نبدا الRDC. دونك RDC إيدو سي 0.29 ديبلاسمون تاع لي زيتاج. P2 0,72 0,75 0,72 1,14 إيدو هنايا 1,63 2,07 2,55 92 إلى فين خلاص إيدو هنايا 3,15. دونك نروحو لي فيشي XL ندخلو داك في سونس إيكغيك لي ديبلاسمون تاعنا. دونك أنا عندي واش عندي هنايا دونك 0,29 ديبلاسمون تاع RDC ومن بعد 0,72 0,75 0,72 1,14 1,63 2,07. يعني هنا قلنا بورتيك يعني كل ما نشونجو بورتيك يشونجي ديبلاسمون يعني ماشي لازم يكونوا لي ميم ديبلاسمون. ليسونسيال هي لا فيريفيكاسيون 2,55 et 2,92 et 3,15. Donc هذا نديرو إيكال عندي 5 فوا هذا. donc هذا ديبلاسمون نجبد هذا هذا لي ديبلاسمون دلتا كا موان زا سي سي دلتا كا موان زا إيكال هذا. دونك دلتا كا إيكال هذا موا هذا راك راه جيست هذا سي 306 3,06 الارتفاع تاعنا لا هوتور ديتاي. دونك هنا في السونس إيكغيك نشوفو كل الآخر لي ديبلاسمون سون فيريفي. قلنا غير في السونس إكس بور ليطاج 5 6 7 نون فيريفي. دونك هذا في الكا قلنا بورتيك باتيمون بورتيك ومن بعد نشوفو باتيمون موان نشوفو اسكو المشكلة هنا تريقلا ما تريقلاش اسكو اون ا ريغلي هنا البروبليم تاعنا. نبدا نسكن الصورة ريغلي. دونك هذا بور كملنا لا فيريفيكاسيون دي ديبلاسمون. دونك في السونس إكس في السونس إيكغيك. دونك لا سويت واش نديرو سي لا فيريفيكاسيون دي لي فور نورمال ريدويت. دونك هادي كاين جوست نطلع واش من الفوق نلقاو لا فيريفيكاسيون دو ليفور نورمال ريدويت.
دونك هادي قبل ما نفيريفيو نشوفو لا بارتي ثيوريك واش يقول لك هي، ومن بعد باش نروحو. دونك لي فور نورمال موجود في لاباج 59. دونك هادي لا فورمول تاع لي فور نورمال ريدويت. دونك هادي انديس تلبسي سي اف سي جي. عندي هادي لي فور نورمال دو كالكول، يعني لي فور نورمال دو كومبليسيون سير ليليمون تاعنا، حنا نفيريفيو لي بوطو بي سي لار هذاك تاع البوطو هذاك اف سي جي هي اف سي 28. دونك هادي الكالكول تاعها. لا فيريفيكاسيون واش هو، نروحو لاباج 63. 63 الفيريفيكاسيون الاخر. دونك هادي لي فور نورمال هادي لازم تكون انفيريور ا 0.3. لي فور نورمال هادي بوركوا نفيريفيوها؟ بوركوا على خاطر بور ليميتي او بيان ايفيتي، لو بيت سي ديفيتي و ليميتي لو ريسك دو ريبتور فراجيل. ريبتور فراجيل يعني في اي لحظه ce sera une rupture due à la fragilité de la section carburétor. Donc, ce situation dans l'ensemble de سيزم لي فور نورمال دو كومبليسيون دو كالكول ايكال هذه. يعني نحسبوا هاد لا فورمول تاعنا ونفيريفيو اسكو inférieur à 0.3 ou bien supérieur à 0.3. إذا لقينا inférieur à 0.3 دونك لا كونديسيون فيريفي، دونك ما عندناش الآخر الريسك دو ريبتور فراجيل. سينو إذا كان لقيناها supérieur à 0.3 لقينا 0.4 أكثر من الآخر، تولي عندنا الريسك دو ريبتور فراجيل دي بوطو تاعنا. دونك هنايا هذه عاد نولي الفوش اكس ال تاعنا. دونك انا عندي مي سيكال 25 هاي لي فور نورمال تاعي، عندي هذه لي فور دو كومبليسيون هذه بي سي هذه راح ندخلو لي سيكسيون تاعنا تاع البوطو تاعنا بور الشاط الاخر لازم نلقاوها انفيريور ا 0.3. دونك حنا نروح كيفاه نحسبو اندي هذه قبل ما نروح الاخر نحسبو اندي هذه. من بعد نفيريفي باسكو انا ما عنديش نفيريفي شحال عندي نموديفي الطابلو تاعي على حساب لي زيتاج تاعي. دونك اول حاجه نبريباري قبل هذه عندي هذه عندي هذه لي فور نورمال دو كومبليسيون خاطر سواء انا ريتا ليميت التيم. دونك واش ندير باش نحسب لي دونك غادي ندير دونك اسين كلير ديسبلاي اسين هذه. نروح هنا أول حاجة نبين ديسبلاي شو تايتل. نروح نبين الإليمون أو التايبل هذه معليش قبل ما ندخل أو بيان قبل ما نروحو لهادي قبل ما نروحو لابارتي هادي راح نسيليكسيوني باسكو يحتاج غير لي بوطو، سيليكسيوني غير لي بوطو تاعي. دونك هادي نديرها 3 دي مثلا هذا راح ندير سيلكت بروبريتي فريم سيكشن، سيليكسيوني غير لي بوطو ار دي سي. دونك بوطي 1 2 3 دونك نكليكي سير كونترول هذه باش نسليكسيوني اون فوا ار دي سي 4 5 6 7 8 9 يعني سليكسيوني غير لي بوطو باش نخرج لي زيفور تاعي غير في لي بوطو. دونك انا نشوف انا بلي تو لي بوطو سونت سيليكسيوني. واش ندير دروك نحوس لي زيفور تاعي نورمال في لي بوطو هذه سو l'état la combinaison de charge état limite utile entre 5G plus 1,5Q. نروحو للديسبلاي شو تايبل. دونك هنايا راني اوبسيون راني سيليكسيون اونلي يعني يمدي لي ريزولتا سولمون في لي زيليمون سيليكسيوني. سيليكت لود كيس هنا نحتاجو ايتا ليميت يوتيل. دونك راه مكواشيه هنايا في الريزولتا راح نخرج لي زيليمون اوتبوت يعني لي ريزولتا لي زيليمون في لي فريم. لي فريم اللي هما لي بوطو واريا دو لي بوا. دونك نحتاج انا غير لي فريم دير اوكي. دونك هادو في لي فريم اول حاجه واش ندير نروح فريم
export de XL. دونك هذا نخرجهم XL باش نقدر نموديفي دونك واش نحتاج انا نحتاج غير لي فور نورمال دوك هاد لي فور ترونشون لي فور تورسيون لي فور نورمال محتاجهمش دونك هذا سيبريمي. دونك انا هذا البي هادو كامل لي زيفور نورمال بصح انا نحتاج لي فور نورمال ماكس كبيره خلاص معليش اون فالور ابسولي. دونك على هذيك ندير هنايا انا عندي ماكس 1000 اذا ما عنديش مثلا ما خرجليش هنايا نقدر كليكي على دروات هنايا ونخرج سواء نزيد ولا نزيد باغ اكزومبل هنا ماكس راه نكوشي ماكسيموم نديكوشيه يروح من هنايا نعاود نكوشيه يجي هنايا. دونك اون فالور ابسولي نديو اكبر قيمه اللي هي درك هنايا 2000 ما نشوفوش ماكس 1000 ماشي نقولها نشوفو بقيمه مطلقه سي 2423. دونك هذه نكتبوها ولا نحوسو عليها وراه البوطو هذا اللي عنده ايفور دو كومبريسيون ماكس. ندير من ريشيرشي هذا سي 2004 23,255 ريشيرشي. دونك هذا هو البوطو. دونك البوطو 66 هو اللي عنده في الزيرو يعني في لا ليميت تاعو باسكو هذا الزيرو البوطو تاعي لاطور تاعو سي 306 دونك هذا الزيرو يعني في تحت في لاصل في البا ومن بعد 1.3 المليو 306 سي لو او تاعو. دونك يعني الماكس تاعو يكون في البي تاع البوطو. دونك اللي يهمني دروك انا لي فالور تاع البي. دونك انا واش ندي نحوس وراه 66 هذا كيف نحوس وراه 66 هنايا ندير داون صاي. دونك نحوس هنا وراه البوطو 66 كيف ندير اول حاجه باش نسهل العمليه ندير فيو شو اونلي سيكسيون يعني يبين لي غير لي بوطو دوك فيو شو سيكسيون اونلي يعني يبين لي بوطو ومن بعد ندير لي نيميرو تاع لي فريم تاعي فريم لايبل اوكي هنا نشوف اللي دونك نشوفو هنايا نحوس وراه تسمى هو راه ار دي سي تسمى ار دي سي تكون لي فور نورمال تكون ماكس او بيان لي فور دو كومبريسيون. دونك نشوفو كاش واحد فيرتيكال يكراك زاد ولا اخر نبقى نحوس. دونك نكبر هنا نشوفو راه البوطو تاعي الكبير خلاص وراه البوطو تاعي 66. دونك انا مازال نشوفو شوفو في الاكس هذا اكس زد ماشي اكس زد باش نشوفو مليح اكس زد. دونك هذا كبروه هنايا هكذا يعني ديجا لقيناه مع الاول لقيناه ديجا هذا هو 66. دونك هذا هو البوطو 66. دونك نشوفو هنا توجور يكون عندي بريون باش نشوفو 66 هنايا نشوفو راهم لي بوطو اللي راهم. دونك هذا 66 سي ار دي سي واش راح كي نفيريفيو يعني نفيريفيو كامل لي بوطو اللي راهم او دوسي نفيريفيو هذا البوطو ار دي سي ونفيريفيو لي بوطو او دوسي دو بوطو هذا. دونك كاين 66 دونك يجي من بعد فوق تحتو 156 من بعد اللي فوقو واش هو البوطو اللي فوقو جوست يعني البوط هذا بوطو ار دي سي هذا بروميي ايطاج هذا دوزيام ايطاج 246 وهذا سي 336 بعد 426 هو لازم نكونسونطري شوية 426 بعد 516 606
حتى 918. دونك هنا 696. سيت سون كتروان سيس. 876. دونك هذا هو الاخر. دونك نعاود نفيريفي. دونك هذا هو الاخر. قلنا 876 786. هذا 600 الاخر 96. هذا 606. 606 606. من بعد 515. 516 426 336 246 156 156 اي الاول قلنا له هو 66. صاي. دونك هذا كي نروحو للفيشي تاعنا ليكسل تاعنا هنايا شوفو هنا تبدا من 64 حتى البوطو الدارني هو واش هو. خلاص النمبر دو بوطو عندي 900 بوطو. مي اللي راح نديهم برك هما لي بوطو اللي رانا سيتيتهم هنايا وفي الزيرو برك. شاك بوطو عنده 3 فالور يعني 3 عنده 3 لوكاسيون تاعو. يعني 3 لوكاسيون سواء في ليميت في الميليو في الاو في بي في الاو تاعو. دونك حنا نديرو في الزيرو برك. لي بوطو اللي قلنا عندي 10 بوطو. دونك نبداو. دونك هذا 56 ما نحتاجهمش. يعني نبداو سيبريمي جيست نخليو لي بوطو عندي يحتاجوهم برك بور لا فيريفيكاسيون تاعو. يعني بور هذاك الفيل تاع البوطو تاعنا. دونك نروحو حتى هذا ماشي 50 66 زيرو نحبسو تما 66 زيرو. دونك هنا 66 زيرو نحبسو من هذا كذا سيبريمي. دونك 66 زيرو نخليوه. ومن بعد نروحو للبوطو هو اللي فوقو قلنا هو 150. دونك 66 هذا 53 3.6 هذا نحيوه. نروحو 156. دونك رابيدمون باش نضربو شوية 156. دونك هذا 56 زيرو هذا هو سيبريمي. دونك هذا نخليوه. البوطو كي سوي سي 246. بعد البوطو سوي سي 336. 336 دونك لحقنا 336 زيرو. دونك هذا زيرو صاي نبداو من سي 426 426 24 25 26 زيرو نحبسو. اوكي سيبريمي 426 نروحو 516
516 426 هذه تبدا منها نروحو 516 516 supprimer 516 0 نروحو 606 606 من بعد نروحو 696 696 696 786 786 donc avec 86 supprimé et enfin 876 donc هذا يبقى لنا هذا ما احتاجهمش ندير دونك هذا عندي نورمال عندي دي سبوت عندي هذا ار دي سي بروميير دوزيام تروازيام كاتريام سانكيام سيزيام سيتيام ويتيام نافيام دونك عندي هادو هما لي زيفور نورمال اللي نحتاجهم راح ندخلهم دونك نولي الفيشي اكس ال يعني دونك لي فيكا هادوك تاع الار دي سي حتى النافيمونتاج هادو هما لي بي هادو هما لي في اللي موجودين هنا في الفيشي اكس ال تاعي دونك هذا هو الفيشي تاعي دونك هنا واش عندي لازم يكون عندي اول حاجه الناف لازم نكبر شويه الطابلو تاعي دونك واش ندير هنا كذا انسيري دونك هادو راح ندير كوبي بعد الموديل معليش نقدر ندير هادو دونك انا عندي واش عندي هنايا عندي هذا قلنا عندي نمط عندي 10 واحد 10 واحد جوج 3 4 5 6 7 8 9 10 دونك نحتاج جوج هادو دونك سيبريمي اش نزيد ندير دونك هذه الزيفوا نورمال مباشرة نديرهم من هنايا هادو نديرهم هنا لي فور تاعي اللي لقيتهم في الريزولتا تاعي دونك هادو يكونو اون فالور ابسولي يعني نحي المؤهلة دونك هادو هما لي ان اي هادو زيفور دو كومبريسيون دونك نجيو لي سيكسيون هذا قلنا سي ار دي سي حنا لي سيكسيون تاعي شوف
Donc, normalement, c'est l'instruction تاع لي بوطو تاعي define section يبداو بوطو RDC donc هذا سي 0 normalement c'est 0,5 50 par 50 donc هذا RDC c'est 0,5 هذا 0,5 هذا c'est 0,45 0,45 1 2 3 هذا première deuxième étage 0,45 0,45 donc هذا les 1 2 3 0,45 0,45 3 4 5 c'est 0,4 3 0,4 allez 40 3 40 هذو les sections تاع les poteaux هذا قلنا 1 2 3 4 5 6 4 5 6 étages la section تاعو c'est 40 par 40 0,4 par 0,4 وهذا c'est 0,35 0,35 donc les 5 6 7 7 8 9 donc هذو les sections تاع les poteaux تاعي قلنا 5 هذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بهذه سي هذا فوا هذا دونك 0,5 0,45 هادو هما لي سيكسيون كي نجيو دوك لا فالور هادي يكون يجي دوك لا فالور هادي في تاعي واش هي الفي سي A33 دونك هنايا سي ان دي احي هادي نشوفوها سي A33 عندي هذه سي A33 هذه هي تقسيم واش دي 33 هذه بي فوا اف سي 28 وهذه شحال دي 33 صحيحة فوا هذه واش هي بي 28 صحيحة فوا واش باسكو هذه عندنا اون نيوتن في 28 سي 25 أوميغا باسكال نضربوها باش تولي اون كل نيوتن باسكو عندي اون كل نضربوها فوا 1000 ندير اونطري دونك هادي سي 0,39 هادي بنفس الطريقة نعاد نجبد هادي كامل ونشوف هنا برك باسكو غنفيريفيو برك هنايا هنا بي 28 ماشي بي 29 توجور بي 28 هذه بي 28 يعني بي 28 هذه هي بي 28 اف سي 28 هي بي 28 كي تجبد دونك هو يتحرك بي 28 وهذه بي 28 كيف بي 28 شوف هذه بي 28 بعد نشوفو الريزولتا برك مي توجور هي دي 37 هذه دي 37 صحيحة فوا A 37 دونك هذه بي 28 اف سي 28 عندها ان كاز راف دونك نشوفو هنايا هذه كيف غلطنا فيها كامل دونك هذه بي 28 وهذه بي 28 بي 28 هذه بي 28 بي 28 هي بي 28 هي اف سي 28 يعني تبقى كونستون متبدلش وهذه باسكو هو راه يدير عمود يعني بوغطا بي 28 دونك نشوفو هنايا لا فيريفيكاسيون تاع لي فور نورمال ريدويت قلنا لي فور دو كومبريسيون تاعي بور ايفيتي لو ريبتور فراجيل تاع لي زريمون تاع لي بوطو تاعي دونك عندي بي هادي لازم تكون انفيريور واش قلنا انفيريور ا 0,3 انفيريور ا 0,3 دونك انا في البروميير ايطاج
ou bien RDC première, deuxième, ou bien supérieur 0,3, 0,39, 0,43, 0,38. Donc, si هنايا ماشي مو هنا هذه واش درنا هنايا أخر من هنايا درناها بالمال هذيك هذه راهي بليس دونك هو فيريفي دونك هذيك كامل راهم سيبيريور 0,3 يعني ال RDC يعني ال RDC بروميير دوزيام تروازيام كاتريام إيطاج كامل عندهم un risque de plus fragile. Donc nous vérifions à partir des étages 5e, 6e, 7e, 8e, 9e, on dit vérifie. Donc la condition vérification de l'effort, le résultat de la vérification de l'effort normal réduit, donc هذا mis pour le bâtiment portique. يعني ce qu'on dit les voies, est-ce qu'on a réglé, est-ce qu'il sera réglé le problème تاعنا. Donc c'est la fin du vidéo هذا. Donc on a fait déjà la vérification des déplacements et la vérification de l'effort normal réduit. Donc il y a une vidéo qui suit le bâtiment portique, c'est la vérification de l'effet d'état. Donc il y a une vidéo وحده إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.